السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الاوفياء، ودائما مع الجديد ديالنا. دائما اليوم جبنا لكم واحد البقعة نتاع 60 متر في ايت ايدير. المهم اللي مهتم كما العادة، وكنقول لكم دائما اللي مهتم بشي حاجة يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. انتم كتشوفوا المساحة ديالها 60 متر، من هاد الحديدة اللي كتشوفوها في الارض حتى الليهات، وكذلك غتوصل مع الدار، غتكون الحدود ديالها مع الدار. هذه هي. واللي مهتم، المهم هاد الدار راها يعني هاد البلاد هذه هي راها المهم عدليه. اللي بغى يتكاتب معاه غادي يتكاتب معاه في عند العدول. والمهم هنايا هاد البلاصة هذه، باش نقولوا الصراحه، راه ما طالقين لهمش البني دابا حاليا. اللي باغي يديها ويصبر مع المدة ان شاء الله ويمكن له يبنيها منين تلقوا لهم البني. انتم كتشوفوا المهم المساحة ديالها 60 متر في دوار المهم ايت ايدير. انتم كتشوفوا هنايا قريبه لجميع المرافق، وهنايا ال calme، بنادم اللي بغى. انتم كتشوفوا القضية هنايا مرتاحه، ما كاين. المهم راه حدا تجزئه هنايا، انتم كتشوفوا الناس راهم بانيين. واللي مهتم المهم بهذه القطعة الارضية يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. والمهم كما كنقولوا دائما، اللي عنده شي دار ولا شي بلاد وباغي انه يبيعها يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. المهم ما نطولش عليكم، كما قلنا كنختم معكم هذا الفيديو، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.